انا سعيده لاني وليكم على جميع امهات سيدنا محمد كافه. حنا جينا نشريو حلويات باش نفرحوا الوليدات. ومولفين كل عام كنجيو ناخذ الحلوه. وشوف ملي كتكون شي مناسبه زوينه وسعيده ما كتبقاش زعما نحكروا على غالي ولا رخيص، لينا فرحه وحده كدوز وصافي. شوف حنا كنحتفلوا صافي يعني بدون ما هذا غالي ولا هذا رخيص، كناخذوا على قد المستطاع، يا اما كبيره يا اما صغيره على حسب، ناخذين على قد المستطاع ديالنا وفرحنا وليداتنا. هادشي اللي كاين. سنه سعيده للجميع، وكنتمنوا هاد السنه ان شاء الله تدخل بالصحه والسلامه على الجميع، المغاربه المسلمين كافه ان شاء الله. وشوفوا لي طاغط عندهم زوينين هنايا، الاسمنه مناسبه. مول فين كنجيو كل عام منين كنجيو كجاليه مغربيه ديما كنجيو عندهم نتقداو من عندهم، داكشي كاليتي والاسمنه مناسبه. شويه زايدين على العام الاخر شويه. من الحاجات كنت خلات ايوا دابا كلشي زاد. العالم كامل كنظن ان هادشي داكشي علاش كلشي تزاد فين ما مشيتي دابا الزيادات. سنه سعيده، ونتمنى سنه سعيده لجميع المغاربه. وبمناسبه هذا النهار، هذا النهار السعيد هذا، كناخذوا كما العاده كعرف حليوات للدراري ونجمعوا العائله. ما كاينش شي فرق كبير بالنسبه لهاد هادي كان ما نديرش ليها الاشهار، ولكن اللي موالف كناخذ منها ما كاينش شي فرق كبير، شي حاجه بسيطه كاين فرق. ولكن بعض دوطخ باتيسري شفتهم داكشي عندهم زعما مطلعين الثمن مزيان. علينا وعليكم على امه المواطنين ان شاء الله تعالى بالصحه والسلامه وطول عمر ان شاء الله. بعد المناسبات الحمد لله كنفرحوا الوليدات كنفرحوا العائله، والحمد لله ونتمنوا طول عمر ان شاء الله صاحب الجلال ان شاء الله. مناسبه كل واحد كياخذ على قدر المستطاع ديالو، كاين رخيصه كاين شويه دايره ثمن ديال اللوز دايره ثمن وبعض الحلويات. مناسبه الحمد لله مع الوليدات نفرحوهم هكا وصافي، هذا هو اللي كاين. ان شاء الله بدايه سنه موفقه، سنه سعيده ان شاء الله الجميع المغاربه وعلى راسهم سيدنا الله ينصره ويحفظه لنا. بهذه المناسبه هذه كناخذوا جاتو للدراري او لا دي شوكولا، كنفرحوا الدراري وكنفرحوا معاهم وكناكلوا الحلوه ان شاء الله سكر، وان شاء الله تكون سنه سعيده ان شاء الله كلها سكر على الجميع. كل سنه كناخذوا على ولادنا ولتالينا، والثمن كل واحد على حسب الكاليتي، كاين اللي كل حاجه بالثمن ديالها. نجينا راه بالثمن واللي عدى راه بالثمن.